مباراة مصر 3-2 كوت ديفوار في ربع نهائي كأس أفريقيا 2025 التي أقيمت يوم 10 يناير 2026 على ملعب أدرار في أغادير بالمغرب مع دمج الخمس. مشاهد السابقة في سرد واحد متصل ومثير كأنه قصة درامية كاملة. بدأت المباراة بانفجار مصري مبكر في المشهد الأول، الانطلاقة النارية حيث سيطر الفراعنة على الإيقاع منذ الدقيقة الأولى. في الدقيقة 4 فقط سرق إمام عاشور الكرة من فيران كاكيسي في الوسط، مرها بداقة لعمر مرموش الذي انفرد وسدد ببرودة في الشباك، معلن مصر بين 1-0 ومفجرا الفرحة في الجماهير المصرية. بينما بدا الإيفواريون في صدمة مبكرة، استمرت هيمنة المصرية في المشهد. ثاني العاصفة الثانية حيث أضاف رامي ربيعة الهدف الثاني في الدقيقة 32 برأسية ملكية رائعة بعد عرضية متقنة من محمد صلاح من ركلة ركنية أو عرضية جانبية ليصبح التقدم مصر 2-0. الفراعنة كانوا في قمة التألق والدفاع الإيفواري يبدو مشاشا تماما والجماهير تشعر أن الانتصار قريب. لكن الدراما انقلبت فجأة في المشهد الثالث، الصدمة قبل الاستراحة، إذ جاءت كارثة في الدقيقة 40 عندما سجل أحمد فتوح هدفا عكسيا في مرماه بعد كرة عرضية ركنية من الإيفواريين تسبب فيها نينديو أو كوسونوا ليقلص الفارق إلى مصر 2-1 ويعيد الحياة لكوت ديفوار قبل نهاية. الشوط الأول بتوتر كبير عاد الفراعنة بقوة في المشهد الرابع، عودة الملك صلاح بعد الاستراحة حيث في الدقيقة 52 مر رامي ربيعة كرة طويلة تخترق الدفاع من نصف ملعبه، وصلت لأمام عاشور الذي مررها بدقة لمحمد صلاح المنفرد فسدد بثقة ليصبح مصر 3-1. صلاح أكد أنه الملك بصناعة وتسجيل، واستعاد الفريق السيطرة والثقة نحو التأهل. أما المشاهد الخامس الدفاع البطولي والنهاية المثيرة فقد شهد ضغطا إيفواريا هائلا في الدقائق الأخير حيث قلص غيلاندو الفارق في الدقيقة 73 بهدف ذكي بكهيل أو من فوضى في المنطقة بعد ركنية ليصبح مصر 3-2. الدقائق المتبقية تحولت إلى معركة دفاعية باسلة، تصديات رائعة من محمد شناوي، تدخلات قوية من رامي ربيعة وياسر إبراهيم، والفريق صمد أمام العاصفة حتى صافرة النهاية الكاملات. النتيجة النهائيات مصر بين 3-2 كوت ديفوار. أهداف مصر عمر مرموش 4، رامي ربيعة 3-2، محمد صلاح 5-2. أهداف كوت ديفوار أحمد فتوح هدف عكسي 4-0 غيلاندوية 7-3. مباراة مليئة بالإثارة والدراما أطاحت فيها مصر بحامل اللقب وأعادت هيبة الفراعنة لتحجز بطاقة نصف النهائي أمام السنغال يوم الأربعاء 14 يناير 2026. محمد صلاح كان نجم المباراة بلا منازع، هدف صناعة، والفريق أظهر روحا قتالية عالية. الطريق مفتوح للقب الثامن التاريخي.